عن الحب فشي عظيم، والإنسان اللي ما يحب قلبه ميت. فبأيام الشباب حبيت البنية، خطبت ما اعطوني إياها، شاءت القسمة أن تزوجت، قطعت عنها تقريبا بال 12 سنة لا تواصل ولا أي شيء، لأن بعد تحرمت علي فكفيت جدمي. شاءت الأقدار أن يموت زوجها، من بعد 3 سنوات قدمت لها. هي الحكي ايش عندها؟ هي عندها 5 أطفال. قدمت مرتين وما اعطوني اياها. بالثالثة صدقاني وربعي وهلي قالوا انت ليش بس هاي؟ ليش ما تخلينا نخطب لك مرة غيرها؟ قلت لهم كل البرانق دار حدر نبطها، كل البرانق دار حدر نبطها، رايدها لي تصير هي ومشطها.